مبل 137 زخر مسواتي نقص نجس هاتsa يوحنس رابعي مقصلتا زخر تولد بوتو ماي باح قنبت كلتا أبورو دادقو عتنبين تابع ملفات خبيرو اتي تجميرو زولو بروجكتات أنا خيرو كقصلن ولدتات دما كاب نقص نجس هاتsa يوحنس تماهيرون بيزا هزبو من هاجرو من كخوني قبا إلهم ورقتات الله عندنا دمانا ما يهتمون كي أري هاجرو لنقص أبي دبر بقيت نقص نجس دبر بقيت نقص نجس يوحنس دبر بقيت ملفالبل أو زي اللي تمايتهم لا لا قرص قرصهم تقمت قدانهم ولا سريهم ولا سئلوا تداريو ترفون حاول تقاصي ترف حاول له تخالي له أنا إحنا تعقي وكنبر لتولدك حل فينا تمزيم جميرنا يو نهزبنا بيزا مخان لم يدنادو عدخا كبرخا أيو عدخا رست أيو رست سماي رست مدر ملكتو أيو لنا سلازي إذا خمزي عين استخافلوا العدي ننور لنا جنك أنا بابرانا كما ياتنا دي ويس نقير لنا مكتل حلافيت بيروم بهلون توريزم ويزرو زنبو حلفون بجدان ناي أيانا نقصنا جست هاتsa يوحنس رابعي قرصتات نمعقاب استجمر سرحة موزيم هاتsa يوحنس رابعي تت أنا خيرو كقصلي قباء كبلا جليسان هاتsa يوحنس ما أنت هزبي لهم مرأي يالو خونويو السوم أول بركو فيلم طرح يفردو ينوري أول بركو فيلم طرح لإززو نقص ينوري بتجبار وريدهم ون لإزازو بتجبار كعا مرأي مسوات النتون لخفوليو إذا سماعت النتزي إذا خبر زي مذكر جدنيو نمنتاي تيلنا الصم مسوات النت خفيلهم قبل نحلنا عد خويننا نمايت سلالنا يعني نقصنا جست هاتsa يوحنس موزيم المسرح كوميتيات تتعيشوا بيرو بهلن توريزمن مسمقال يونيفرسيتي عقمنا لفقدو موياوي تكنيكاوي حاجزنا جبرنا امنا خورنا عخم تقمت اي فلتي جግንነትን ታሪክና አቦና ሃፀ ዮሐንስ ራብዓይ ብምስዓብ ትግራይ ካብ ዝኣተወ ተጸበባን ክትወጽእ ኣሰር ኣየና ክንስዕብ ኣለና ዝበሉ ዋና ኣመሓዳሪ ዘባዶ ምብራቕ ትግራይ ኣይተከላለ ሓጋዚ ነቲ ዝጀመርክሞ ምንቅስቓስ መንግስቲ እውን ሓጋዚ ክኸውን ይክብሉ ሓቢሮም ጀጋኑ ዝፈሪሉ ከባቢ ምዃኑ ሕዝውን ኣብ ዝሓለፈ ቀረባ 4-5 ዓመት ጸላእትና ብዝፈጸምዎ ጆኖሳይዳዊ ወራር ንምምካት بركت زبالة نبار عقمي تجارلاي بركت زبالة منسي خاتيتو تقاليسو كور مسواتي خفيلو بزيد ما وعلي بريتوريا وعلي سلام كفرم جيريو نجرجن حزون كم تبصوا أبونا نقص نجست هاتsa يوحنس نولا لاونتهم كلو كور مسواتي خفلو نولا لاونتنا انتغنا بسلامة ومن جدي بتي أبكر معلم زفرمنا يوعلي بريتوريا لو علاونتنا كملس نزي 400 كم مريت تجراي أبيد وررتن صلاتن زلوا نمملاس النجورة مسوات ما كور مسواتي كابوس أبونا نقصنا جس هاتsa يوحنس النمهارو كور مسوات ما أنت لا علاونتهم ما أنت كبرزوا منهم كور مسوات خفيلة